السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يلقاكم في احسن الظروف واحسن الاحوال، ناشطين وفرحانين. ومرحبا بكم معايا من جديد. كنشكر الناس اللي مابونين فلاشين والناس اللي كيشجعوني وما تبخلوش عليا بلي لايك واشتراك لاول مره كيشوف القناه. ما تنساوش تشتركوا في القناه وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. كما كتشوفوا غادي ندير معكم لي تارتوليت دو بوم كيجيو ممتازين رائعين واحسن من اللي يتباعوا في المحلات التجاريه. كما كتشوفوا يعني شكلهم رائع ومذاقهم ممتاز وسهل في التحضير وبمقادير متوفره في جميع البيوت وما كياخذوش وقت كتير باش يوجدوا. كنفرحوا بهم وليداتنا، كنحضروهم في الكوتي كيجيو ممتازين، كنقدموهم كديسير كذلك كيجيو رائعين. فانا كنديرهم بلي كومبوت الا كتشوفوا. فانا كما كتشوفوا كنديرهم بلي كومبوت، ممكن ديروا ديال البيش اولا ديال المشماش، ديال الخوخ، ديال البعويد، ديال التفاح، ديال البنان، الموز، يعني بلي كومبوت اللي متوفرين عندكم. فهكا كيوفروا لنا الوقت اننا نبقاو نطحنوا في التفاح ونبقاو نديروا فيها جوج تفاحات وجوج هادو ديال لي كومبوت كافيين باش نحضروا هذه الكميه ديال لي تارتوليت. فتبعوا معايا الفيديو حتى الاخر باش تعرفوا على المقادير وطريقه التحضير اللي جد سهله. هنا بالنسبه للمقادير جد بسيطه، يعني ماشي شي مقادير كثيره. كما كتشوفوا هنا يعني عندي مقادير بسيطه. عندي جوج اصفار البيض، ملعقه طعام ديال السكر سنيده، عندي 150 غرام ديال الزبده، وعندي 300 غرام ديال الدقيق الابيض، يعني اي دقيق ممكن تستعملوه ماشي ضروري خاص بالحلويات. عندي جوج ديال التفاحات كما كتشوفوا، وغادي ندير قبصه د الملحه، وغادي ندير ساشيه ديال الفاني. غادي نحتاج تقريبا واحد جوج معالق كبار ديال الماء باش الا خصني هكا باش نجمع العجينه. غادي نضيف واحد شويه ديال الماء. كما كتشوفوا غادي ندير الدقيق، غادي نضيف له جوج معالق كبار ديال السكر سنيده، وغادي نضيف لهذيك القبيصه ديال الملحه كما كتشوفوا. فانا نسيت ما حطيت لكمش السكر فاني والماء، فغادي نبينهم لكم في الاخر. كما كتشوفوا غادي ندخل الدقيق، غادي ندخل الزبده في الدقيق مع السكر سنيده، وغادي نعاودو نتلاقاو. كما كتشوفوا من بعد ما كندخل ديك الزبده كلها في الدقيق على هذا الشكل هذا، غادي نضيف هذاك اصفر البيض. فكما كتشوفوا كنبقى نضيف اصفر البيض وانا كنجمع. غادي نجمع الخليط ديالي كما شفتوا، من بعد غادي نضيف الكميه اللي بقات. فكما قلت لكم ساشيه ديال الفاني، وغادي نحتاج تقريبا واحد جوج حتى ل3 المعالق ديال الماء على حسب الخليط، على حسب شحال غيقدني ديال الماء. فكما كتشوفوا كنضيف الباقي ديال اصفر البيض، وغادي نجمع الخليط ديالي كما شفتوا. غادي نبقى نضيف هكا شويه ديال الماء، ما نكثروش الماء باش ما هكا ما تجيناش العجينه جاريه. من بعد كما شفتوا انا تقريبا احتاجيت واحد 3 المعالق كبار ديال الماء. من بعد ما جمعت العجين ديالي كما كتشوفوا جات على هذا الشكل هذا، غادي نخليها ترتاح، ما كندلكوها ما والو. غادي نغطيها ونخليها تقريبا خليوها حتى نص ساعه ساعه، يعني على حسب غادي نديروها في الثلاجه. غادي نديرها في واحد البلاستيك غذائي وغادي نديرها في الثلاجه ونخليها تقريبا واحد نص ساعه. الا كنتم مزروبين عليها ولا بغيتوها يعني في وقت قصير، فكديروها في بلاستيك غذائي وكديروها في الكونجيلاتور، يعني هكا كتخليوها 10 ديال الدقائق وكتخرجوها باش كتجيكم سهله. ملي كتكونوا تطلقوها كتجيكم سهله، ما كتكونش مرخوفه اولا مرخيه هكا يعني كتعذبكم. غادي نديرها في بلاستيك غذائي وندخل العجين ديالي للثلاجه. كما قلت لكم كنتم مزروبين عليها ديروها في الكونجيلاتور. غادي نخليها تقريبا واحد نص ساعه، وغادي ندوز معكم لطريقه تحضير لي طارت. كيجيو ممتازين ورائعين. فكما شفتوا درت العجين ديالي في بلاستيك غذائي، غادي نخليه يرتاح وغادي ندوز معكم البقيات لتتمه الفيديو. غادي نجيب كما شفتوا العجين ديالي خرجتها من الثلاجه من بعد ما خليتها حتى ارتاحت. كنجيب الكومبوت ديالي كنديرهم في واحد المول هكا، في واحد الزلافه اولا اناء. فغادي نخليهم وغادي نخليهم على جنب. غادي نطلق العجين ديالي، غادي نستعمل بشويه ديال الدقيق وغادي نطلق العجين. بعد غادي نجيب ليمون اللي كيدخلوا للفرن على هذا الشكل هذا، ممكن ديروا ليمون اللي متوفرين عندكم.
فغادي نطلق العجين وغادي ندير لي مول اللي كتشوفوا على هذا الشكل هذا. فكنجيب واحد الاناء اولا واحد الزلافه اللي كتكون الحجم ديالها كبر من المول باش كنقطع هكا وكان ندير يعني كتجيني طالعه من الجناب وكتجي وافيه على المول. فكما كتشوفوا غادي نستعين بشويه ديال الدقيق على هذا الشكل هذا. غادي ندير واحد الكميه ديال الدقيق وغادي نطلق العجين ديالي. ما كنطلقوهاش تكون رقيقه بزاف، كتكون يعني غادي تشوفوا الحجم ديالها باش هكا كيجونا لي طارت شويه عامرين، ما كيجوش رقاق باش ما كيبقاوش يتهرسوا، يعني كنديروهم شويه غلاظ كما كتشوفوا على هذا الشكل هذا. فغادي نجيب المول بعد ما قطعت، غادي نجيب واحد الفورشيت كنقاد العجين ديالي في المول وكنحيد الزوائد، الا كاين الزائد ديال العجين كنحيدها وكنجمعها. من بعد غادي نعاود نطلقها وندير بها لي طارت. فكما كتشوفوا كنجيب واحد الفورشيت هكا كنحاول نتقب من الجناب في وسط المول باش هكا العجين ديالي ما كتنفخش منين كتكون كطيب، يعني ما كتنفخش وكتخسر لينا لا طارت. فضروري نتقبوها مزيان حتى كنوصلوا للمول. وكنجيب التفاح من بعد ما نقيته قطعته شرائح رقيقه كما كتشوفوا. فالتفاح ما كنقيش حتى كنكون بغيت نديرو باش هكا ما كيكحالش. كندير كميه ديال لا كومبوت كما كتشوفوا في المول هكا، يعني ما كنديروش كميه كثيره، تقريبا ربع المول ديال لا كومبوت. فانا درت وحده هنايا. من بعد غادي نكمل معكم طريقه التحضير. فكما كتشوفوا يعني كندير كميه ديال لا كومبوت، من بعد غادي ندير فوق منها شرائح التفاح. صراحه كتجي ممتازه وسريعه التحضير وما كتاخذش وقت كتير، يعني دغيا كتوجد. كنوجدوا العجين كنحطوها في الثلاجه. لا كومبوت ديجا واجده، والتفاح يعني حتى كنكونوا هكا بغينا ندخلوه الفرن عاد كنقيوه باش ما يكحالش لنا التفاح. فكندير هكا شرائح التفاح كما كتشوفوا، كنحاول نستفهم هكا على هذا الشكل هذا بحال واقفين. كنحط وحده على وحده على وحده هكا غير من الفوق، ما كنحاولوش نضغطوا عليهم باش ما كيدخلوش في لا كومبوت، كنحطوهم غير هكا من الفوق. فكما كتشوفوا غير كنحطها وكندير يعني شرائح التفاح الباقي هكا على هذا الشكل هذا كنحطهم واقفين. فكنحط هكا في الجناب. كندير هاد الصغيورين اللي كيكونوا هكا كنحطهم هكا في الجناب. غادي نكمل على هاد الطريقه. غادي نقي كما قلت لكم، كنقي طريف من التفاح وكنقيه حتى كنكون بغيت نديرو في لا طارت، عاد كان في التورته اولا في لي طارت عاد كنقيه باش كيبقى هكا محافظ على اللون ديالو، يعني ما كيكحالش، يعني بلا ما نبقى نقي التفاح وندير له الحامض ولا هذا، يعني كنديرو هكا حتى كنبغي نديرو كما كتشوفوا. كنحطهم على هذا الشكل هذا. غادي نجيب سكر حبيبات غادي تشوفوه، ما عرفتش الحبيبات المارون قهوي، هذا السكر هذا. فكندير منه هكا رشه. ممكن نديروا السكر عادي الا بغيتو، غير هذا كيعطيه واحد اللون ممتاز، كيعطي واحد اللون ذهبي رائع. فكندير هكا حبيبات ديال السكر من الفوق. فهاد السكر متوفر في جميع المحلات التجاريه. كندير رشه خفيفه هكا ديال السكر وغادي ندخلهم للفرن اللي انا كنسخن على 160 درجه. كنشعل من التحت ومن الفوق باش هكا كيطيبوا في نفس الوقت، كيطيبوا من التحت وكيطيبوا حتى من الفوق. فكنهبط هذيك التحت باش هكا ما كيطيبوش دغيا من يعني ما كيتحرقوش. كما كتشوفوا خرجتهم من الفرن، جاو على هذا الشكل هذا، جاو ممتازين، جاو رائعين كما كتشوفوا، يعني شكلهم رائع ومذاقهم ممتاز، كيجيو رائعين وكيوجدوا دغيا ما كياخذوش وقت كتير. كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم. فما تبخلوش عليا بلي لايك وتشجيعات ديالكم. صراحه ممتازين ورائعين، فجربتهم عجبوني بزاف وقلت علاش لي ما نتقاسمش معكم. الوصفه كتجي ممتازه وكتجي رائعه ودغيا كتوجد، ما كتاخذش وقت كثيره وما فيهاش شي مكونات كثيره. كنوجدوها في الكوتي العراضات العائله الوليدات، فكيجيو ممتازين رائعين. ممكن نقدموهم كغوتي، ممكن نقدموهم في الديسير من بعد الاكل، كيجيو ممتازين احسن من اللي كيتباعوا في المحلات التجاريه، يعني ما كياخذوش وقت كتير وما فيهمش شي مقادير كثيره. كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم. ما تبخلوش عليا بلي لايك
والتشجيعات. وخليو لي كومونتير اللي جربتها، ما تنساش تخلي لي كومونتير وتقول لي كيفاش جاوها لي طاخت. اكيد غادي يصدقوا معكم واكيد غادي يجيوكم على هذا الشكل هذا. جربوهم اكيد غادي يعجبوكم. كنشكركم بزاف على المتابعة، والى فيديو مقبل ان شاء الله. فرجة ممتعة، والى فيديو مقبل ان شاء الله.